يسوان، مسا الخير في اللوان. أسنون ذا مربوح ذا سعدي. مرحبا يسوان، مرحبا يسوان، مرحبا. نروح ثلاث أنسعديث الساعة غني ذات ملالم إكذا العباد النظام تبدلم ديكتيوين تبدلم أزول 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 مع السلامة. مرحبا بك. خير خير. السلام عليكم. بقلاوة، مساء الخير. جمعة مباركة، جمعة مباركة البقلاوة. مع السلامة. مرحبا يسك، مرحبا بك. واش راكم؟ واش راك؟ لاباس؟ ربي يحفظك ان شاء الله، ان شاء الله. الحمد لله سيدي، ان شاء الله يا ربي. سمح لي. هيا السلامة السلامة. مرحبا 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 بكم جميعا. ان شاء الله كلكم بخير وعلى خير. كولا cuisine الزول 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 الزولك كولا. مرحبا يسام، عاش من شافك. هاي بلوسوم، هاي هاي. خير دقيقة نبارطاجي ونرجع. صحي، تعطيك الصحة، يعطيك الصحة على ال partage. انت مو فكرتني partage المنتدى، انا هادو كاع ما نقولهمش كاع. يعطيك الصحة. خير خير. على الخير قلا نسنا متفكر تساروت اسميس كولا الدصر. مرحبا يسم. عندها اللي راك نشحال كتبة نظارة وزوراك ميت سنة كال لاشين نمني بالك ذاكي تغال بيزنس ليدي. خير. أحلى بصمة ومنتدى بتوفيق. شكرا، يعطيك الصحة إن شاء الله، يعطيك الصحة. سعد الله أوقاتك بكل خير. أمك تسيري ذا كولا أمك اسميس oh non jamais كغيلا غير تفضل على لي راني ذاك اك من التوالي. ça va الحمد لله، ان شاء الله بخير. وكيف تسيلي متى تمسني وكنت طيفارة وكنت الحق الدارة وكنت ضرارة. ان شاء الله كل famille لاباس بخير. وكي تسيلين نوكولا تا كولا نوكولا تاح كولا ترتاح كولا. ça va الحمد لله، الحمد لله، ما الحمد لله. هذا كي يكون كذا صح. يا الحمد لله. ما لم ميكونو ولا الشك نعيدي بطن غروان سل كولا toujours تلا كولا كولا تبديل. OK امخي كيف القناة تاعك راهي تمشي ولا لا بعد التفعيل؟ هي والله كما طاشان ملي كانت تتفاعل زعما كانت اسميس la chaîne كاينو تتفاعل وقلق 10,000 النية. قناة متنوعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تبعيني، ما عنديش مشاهد، الله يحفظك. قناة متنوعة. والله اختي نجوز عندك، نتسنى نعطيك مفتاح. ما عندكش متابعين، نستنى نشوف باش نشوف ولا دخلت عندك ولا لا. لا أين هي؟ أين هي؟ أين أنت؟ OK، عطيت لك normalement المفتاح. شوف، استنى نشوف ولا شفت لك ولا لا لا. يعني التليفون هذا ما يبانش، ما نشفاش. والله نجوز عندك، على بالك كاع ما عندناش كاع المشاهدات، ماشي غير انتيا. الزول في الزول في اللام. طوني مرحبا يسيك، الزول مرحبا يسيك طوني. على السلامة. هسه كذا عندنا ثقلي وغلا غدا وغلا غدا نقصر شي طاح. ان شاء الله راكم بخير. التيلير كل المشكل في المشاهدات هبلت. والله و normalement زيضة غير اسميس مشاهدة ولاش ما كاش عجل وحتى فيهم. دوكا رانا الصيف، الناس كاع مصيفين vacances. والثانية على بالك كاين الناس اللي نصف المشاركين تاعهم ماشي تاع الصح، normalement فهموا. صافي قناة متنوعة 28 hours. OK، درتيه، درتي عرض قناة متنوعة ولا غير خرجتيه برك في سبيل الله؟ ردي عليا. كولا اي واه صح بصح ايه وما زعما اسمي ساكن تورا ما اسمي ساكن تورا كان روتين والله ما تبان زعما ما الا تخدم الدار خيلا ما اسميس وين تسفرنت راه اسمي ساكن تورا كان notification ني وين تسفرنت راه. تفكا طونيل تفكا تساروت زعما ما تكشم حقا نتا ديك من غورون. كريمة كاع السلام عليكم، مرحبا بك كريمة. واسمها راحت دخلت برك ولات راحت. وين راكي؟ قناة متنوعة ما عنديش مشاهد، الله يحفظك. استنى نعطي لك مفتاح كريمة. الجمعة مباركة، يعطيكم الصحة. تمام عندك اتنا واسمو ما بانتش، دارت غير message واحد ما رجعتش. ولا شي تكشي مدارة زعما ما تعاود تفانا خاطر parce que هنا ثلاثة يونسين ثلاثة. كريمة مفتاح عندك، سنا نشوف ولا نحيتو راه ممكن. OK عطيتهولك. ça va toi يرسد واسمو دوك نقصت شوية الحرارة عندكم كولا، نقص شوية تمسني شكينو الحام وقال في مسلك الحامون نخطيه. انت ما عندك طوني امخ يتسيليط عقلي لاباس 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 طوني عقلي ça va غير لا لا اسمي ساكن توريك زرامك الحالة ندونيت تزلي tout mais ça va ça va ça va ça va. خدمة غيون فيديو اللي كاينة خدمة زعما العرض نفس الثاني. هذا توفى برا اسميس ناس تخدم شوية ال live puisque قريب برا ابقي معك انا كوحدي مقارد نفتح ال live نهضر. الحق الرهق الرهق connexion ولاد يا ربي. لا رب اسمي ساكن توما ربي لي كذوة يصعب الحامات تقيم بوخام ولاش la connexion تريسيتي تروح تغالد دائما كيف كيف سلبو يتسرحني ومان لا ربي كان لي كذوة السا إلها الحال bien voilà مقرا صراحة مشطح. أهلين طوني ها ها ها. تفكر تسالو تا طوني كش مغورس نتكتشيني طوني ماشي داينات اسمي ساكن تورا طوني حساب اسفكر كان تساروت. أهلا كريمة منورة. نتا ديكش من غور كنت طوني اللي يدخل عندكم ماشي نتوما. إبداع فيديوهات متنوعة مرحبا بك. السلام عليكم مرحبا، كيف حالك؟ أنا لاباس، أنا لاباس الحمد لله الساعة هذه. مرحبا بكم كاع، مرحبا بكم. واش راك طوني الأخ من كريمة؟ مرحبا يسونو كليكات الحمد لله كريمة، وانتي لاباس عليك؟ قالك طوني. أهلا كريمة من إبداع. الحمد لله كريمة إبداع. كيف حالمي كريمة؟ كيف حلمي؟ حلمي سعيد حلمي، فكرتني بسعيد حلمي الله يرحمه. حصل كريمة. غزل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غزل يا غزل، أهلا بغزل، أهلا وسهلا بغزل. من يا ترى غزل؟ غزل أهلا بك يا أختاه. كيف يعني انت حساب ولا قانا غزل؟ حفل موفق اختي غزل، تلقيت بك اليوم في الحفل الزعيم. OK غزل قانا، يعني نشوف ما عندكش بزاف واسمو فيديوهات، c'est pour ça قلت بالك عندك غير فيديو واحد وعنده دقيقة. معليش واسمو حظ موفق لك ولا مرحبا بك في عالم اليوتيوب. نفتح عندك يا غزل، مرحبا بك. فارس ابو فارس، السلام عليكم. سلام فارس، مرحبا بك، اهلا وسهلا. مرحبا بفارس، فارس ابو فارس. نحيت الفوتو تاعك، ما عندكش الفوتو فارس؟ ما عندكش الفوتو صافي. دوك هذا ما على باليش ولا فارس اللي نعرفو ولا لا لا. دوك بدات يا دوك شفت الفوتو تاعك هنا في التليفون تاعي ما بانتش. استنى نشوف، استنى نشوف الحرفي تاعنا. مرحبا بك، صافي longtemps ما دخلتش. وقيل انت ديت holiday واسمو كبير على اليوتيوب. غزل شكرا اختي. واش اخباركم فارس؟ رانا نجتهد للحصول على جائزة نوبل. كريمة أهلين فارس، واش اخبارك؟ message نحاه. فارس ابو فارس، لا كاينة، ها كاينة دوك بانت، حتى دوك حتى كي حطيت له الزرق بان. والله جاز المجوز ونكسر العكاز. هذا حساب غازل حساب. ايه ما عندوش تاعك، هذا ماشي تاعك، normal تاعك. ايه ما عندهاش واسمو فيديوهات كتير. okay، نحي لها ما لا نفتح. ايه يا غزل، يا غزل، اهلين يا غزل، شكرا لك على الزيارة يا غزل. okay فارس مانيش مليح. okay كريمة قالت لك فارس مانيش مليحة. فارس حاشا الله نكبر عليكم، نكبر عليكم. اش بالك انت خلاص القناة تاعك كبرت ومن بعد وليت تكبر علينا. ام هيثم الباتنية، مرحبا بك ام هيثم، اهلين وسهلين، الزلف اللام ومرحبا يسم. شرفتيني توني. today visitor abon abon abond واشنو abon؟ abonné or abandonné؟ ما كملتهاش توني، كملت. وعليكم السلام غزل. عليكم السلام توني. كريمة أهلين أم هيثم. غزل توني نفسه اللي أعرفه. بالك سقسيه ولا هو. مرحبا بالجميع. كولا cuisine. أنا تاني كي غيمة كغيمة. يعجبني يعجبني كغيمة كغيمة كغيمة. مانيش مليح طوني، بالك صرات له هذه. أم هيثم أهلين كريمة. غزل طوني غزل أياه تلاقينا عند المصري. غزل أختي واش بيك؟ علاش حذفتي المفتاح؟ قال لي واسمو قال لي راكي حساب، هاو مفتاح عندك، رجعته. قال لي حساب. معليش. ايوا انت تاني تلبسي برنوس زرق جبه فرقانه عطيت لك. وعليكم السلام ام هيثم من فارس. كريمه فارس نصبروا. ها ها ها، هاي تضحك. إذا حتى تفوت 20 فيديو باش قانا. okay ها قال لك صافي مازال مخصوصه، ان شاء الله تزيد عندها short video. غزل شايفتني نطير في القنوات مثلا، نطير في القنوات. شفتيني؟ لا لا ماشي انايا، لا لا، puisque كي قال حساب صافي زعما حنا ما نعطوش الحساب المفتاح زعما هكذا. ام هيثم بتنية اهلا بك غزل، ما تقلقيش، انا ما عنديش الوسواس الخناس، انا غلبته. اهلين اخي فارس. غزل ابداع، واش راك تخلط؟ راني وصلة 1060. قتلك راني وصلت 1060. ايه abonnés 1060. امازيغ دي ايسلندا الزول، مرحبا يسك، الزيارة تاعك مقبولة، اول مرة المفتاح عندك. الزول مرحبا يسك، الفرح دم قران. اختي كريمة السلام عليكم. زوف الاول غزل قولي حساب كان عندي محتوى وحذفته. OK ايه ولا انت على بالك اسمه الاخرين بالك ما على بالهم، c'est pour ça. كريمة كاش عصفور؟ ها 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 كاينين، هم يصيدوا فيهم في الجبل. توني توني ما على باليش ولا يصيد العصافير. انا ميل تطوانية، مرحبا بك الزول، مرحبا مرحبا يسام. هاي تسالو تورم جبة فرقاني bleu. لا لا نعطي لك جبة قبايل bleu، نحب جبة قبايل bleu. غزل إبداع رايح رايح عاقل ريح عاقل. هاي هاي déjà زعفت مسكينة. لا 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 عندها abonnés بزاف، يقول اه لا لا صافي كل واحد كيف يفهم. معليش معليش، هيا ما تغضبيش علينا. مرحبا بك يا غزل، déjà اسمك برك ما شاء الله. ام هيثم متنية كريمة حبيبتي تم عندك. كريمة اهلين تطوانية، رانا صابرين. واش بيك فارس؟ كاش ما صرا؟ نقصت الخدمة sûr. تغازريب تغ OK واسمه ابداع. بك وهلا بك وهلا غزل. غزل ابداع يا بركة. OK هذا كنت تفهموا. واسمه خلاص سوء تفاهم بيناتكم دوك خلاص تدخلوا في قلبوا الورقة وبدلوا ستيلو. هاي بداو ورقة جديدة دوكا نظيفة. أم هيثم ربي نورك من كريمة. غزل توني مرحبا، هيا ترحب بك غزل. توني انسوفيسون، توني كنقرا انسوفيسون صافي المعنى نس. مرحبا بكم العسلامة الزول، مرحبا يسون. انا من التطوانية، عطيت لك normalement مفتاح. تحياتي كريمة. لا لا عطيت لك، لا عطيت لك، انت عندك مفتاح. توني غزل وين غبرتي؟ هاهي غير هنا ما راحت بعيد. ها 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 وعندك الله الحق غلبتي الوسواس. أم هيثم لي من راكي تقولي غلبتي الوسواس. فارس علاه يا بنت العم فارس يا بن متكبر يا القبيلية. علاه يا بنت العم فارس يبان متكبر؟ لا لا عجل ما بانش، ça fait longtemps ما غاب خبارك، ما درتش الفيديوهات وما تطلعش اليويو. غزل هاني هنا. غزل ما كيش توني قال لك غزل ما كيش داخلي عند المصري. واش راك فارس من كريمة. أم هيثم تطوانية مرحبا بك حبيبتي، منورين كامل من كريمة. غزل ما دخلتش يوتيوب، إذا فتح ندخل ماشي مشكل. فارس والله كغيمة نحمد الله ونشكر على هذه الساعة السعيدة. توني فتح اليوم ما جيتيش. ممكن غزل ما مكانش منها ما فتحش. أنا من أم هيثم تحياتي حبيبتي. غزل راكي retard في التعليقات، راني نروح نجري دوك السنة. كي غما تجيبي الدجاجة واش معاك الحر فارس. تحياتي لجميع كل واحد باسمه. من أناميل توني غزل اشتركت عندك. غزل توني شكرا. وعلاه مشنف مشنف. يبارك فيك تطوانية من فارس. توني ربي يضحك. آية مرحبا بك العسلامة الزول، مرحبا يسمى آية. نفتح عندك. هاكي لحقات لحقتي، ها لحقتي والله. كنت غير نقمقم تقمقي مقتلنا. ايه مالا مرحبا يسون كاع، دخلوا لبعضيكم، اللي ما عندوش الاخر يدخل الاخر. توني يدخل عندهم كاع، توني حساب بصح عطيت له مفتاح. دخلوا، يدخل عندكم نتوما ما تدخلوش. ان شاء الله النهار يفتح القناة يدخل، دخلوا عنده، ردوا له الزيارة تاعو نهار يديسيدي يدير القناة تاعو. صافي غازلة كي تلاقاي مع توني في الحفلات، يا شكون كان يغني تما؟ اغاني تاع الراي ولا تاع الشعبي ولا قبايلية؟ توني يسمع القبايلية، يحب اغاني القبايلية. هاكم يعوز ربي وتما من توني. ام هيثم اهلين، آية مرحبا بيك حبيبتي، تم عندك هاي دخلت عندك ام هيثم البتنية، شكرا لك ام هيثم. ترى أنج ثورة أنجوج أنبات أنسهل الحال، نجوج بعد أنسهل الحال. هيا هيا بديت تغني، تزغرت الصغرت آية تغني يدس. ماري مرحبا بك، hola hola amiga، hello ماري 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 كويت contraire. كاين وحده لا chanson تاع ماري ماري كويت contraire فارس. أمير أمير وطاح في البير يا بنت العم. شكون الأمير اللي طاح؟ عسلامة كمال، السلام عليكم. هيا حليت شوية، سمعت قالوا لي تحل اليوم، قلت نسبق نحل من قبل ما تحل. سبقتك، راني برا، قلت أمو نقعد شوية هكذا مع الناس حتى ندخل للدار. مرحبا بك كمال، زل مرحبا يسك. أنا من شرفيني في قناتي. شرفني توني. كي تهضري مع توني. أعطيت لكم مفاتيح أصل أم هيثم البتنية. شكرا أخي توني. دخل عندك توني هكا. مرحبا بك كمال، واش راك؟ أم هيثم شكرا. إبداعات. لا لا أنا خدام. okay صافي ما تحلش اليوم همالة. أم هيثم مرحبا من كمال. قال راشدي بلي راك رايح تحل العشية هذه. أم رامي مرحبا بك، زول مرحبا يسم. عطيت لك مفتاح، جيتك من السطح كمال. okay عطيت لك مفتاح anyway. راكي حساب ولا normalement ماشي حساب؟ دخلت عندك عجل. okay ماشي حساب. مرحبا بك، مرحبا بجيوش كمال وضيوف كمال. أهلين أخ كمال، منورة منورة منور الحفل. أنا من ربي يعاونك أخي كمال. أنا قانا، إيه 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 قانا، على بالي دخلت عندك كي قلتي لي كان من عند كمال، أنا عن بالي زعما حسابات هذوك، بصح نشفى عليك ما كاش اللي يدخل عند OK كمال، ما كاش اللي يدخل عند إبداع هذا. OK ماري مرحبا بك. توني اشتركت تطوانية، أو تطوانية دخل عندك توني. أم هيثم أهلا أختي العزيزة من أم رامي. مرحبا بكم كاع. ماري أهلا أختي من أم رامي. عزيز الأمازيغية سلام، السلام عليكم حبيبتي. السلام عليك أختي الزول، مرحبا يسم العزيزة العزيزة. طوني عليكم السلام، قال لكم طوني عليكم السلام. الزول في اللون فلام، الزول فلام مقر طوني عزيزة عزيزة. إبداع قال لك كيف عزيزة تمازيغ، عزيزة الأمازيغية. أم رامي أهلا بالجميع. هيا مرحبا من غزل، قلت لك مرحبا بك عزيزة الأمازيغية. like like like، شكرا على اللايكات. أم هيثم إبداع تم عندك. أم رامي مرحبا بكم أخواني الأعزاء. كمال أم هيثم السحبي منه بعد نقول لك توني أنسوفي سون أكل مثل أكل مثل أنسوفي سون أكل مثل صافي المعنى النس. مرحبا بكم العسلامة، عسلامة عسلامة، مرحبا يسون أكل مثل كاع. سلام عليك غزة، غزة يا غزة، غزة. OK شكرا. آية أم رامي ربي يبارك ويزيد عليك إخواني. هيثم ما فهمتش خويا كمال. أم رامي أم هيثم، أم هيثم كيفك أختي؟ قالت لك أم رامي كيفك؟ بلا حفل موفق كي كاين وجه الشر هنا. شكرا حفل موفق، يعطيك الصحة. رامي أهلا بالجميع مرحبا. أم هيثم أم رامي حبيبتي الحمد لله من بعد نفتح. OK أم هيثم تفتح على شحال الساعة تفتح يا أم هيثم؟ كمال أم هيثم هذاك إبداع ما تخليهش ليه السحبي منه. هيا راهي تقول لك هاي هاي هاي. كمال قال لك بعد ننزل فيديو تتفرجوه. أم هيثم خويا OK. أم رامي خويا كمال اقعد ما تروحش. أنا ميل تم. أم رامي تم عندك، دخلت عندك أناميل. كمال مش راجل. رامي أناميل أهلا وسهلا. ماري hello ماري، welcome welcome back. دخلوا الماري هادي مولفة تدخل عندنا قاع. خويا كمال قدرك عالي، خطيك من جدهم. من شكون قلت هذه؟ ام رامي. كمال ما نكونش انا وين يكونوا. okay لا alright. ماري flower and heart، thank you، thank you ماري. okay طوني قنديل هنا وتما غير ثوفات تيك طوني، يعطيك الصحة ميد كشمر ثنميرت ثنميرت في طاس طاس، يعطيك تايض next time. صبرينا مرحبا يسم الزول في ما صبرينا. انا ميل okay اكي كا اكي كا اكي كا. صبرينا امك تسيلي ضوت مثلا عزيز كيما بخير، عقلا بخير تاع عزيز، ça va سواعتاكي الحمد لله. لا خويا كمال حنا نحبوك ونعزوك. سنة مدة صبرينا تساروت سنة، أرجو شوية. صبرينا كمال لاباس خويا. توني أزول في اللامان صوفيا يسم صبرينا. أم هيثم كمال عندك الحق، نعم أنا كيما أنت هايلين 100%. ماري كولد gratitos amigos. هاي تقول لكم قاع دخلوا عندي قاع، اللي ما عندوش ماري دخل عند ماري. غزل حبيبتي تصبحي على خير وانتي من اهل الخير اختي. صحيت على الزيارة، يعطيك الصحة على الزيارة اختي ماري. صبرينا ماي كابيل مين اعطيني مفتاح ندخل عندهم. حاجة طلع واسمو التعليق تاعك، راني نستنى غير يزيد يجي واحد اخر. هاو مفتاح عندك صابرينا. هيا channel. رامي خويا كمال قدرك عالي الله يحفظك. صابرين كمال علاه كمال علاه نحسك تكرهني. هاي بدات صابرينا، ها هاي يحبك علاه ما يحبكش علاه. هاكي في المواقع كي قاعد تزوري فينا تشرفي فينا ونفرحو بك وانتي تقولي ما كاش اللي يكرهك. ماري رامي ام هيثم اختي من بعد تفتحي وكما قالت شحال الساعة. صبرينا هذا كمال محترم. okay هذا كمال محترمته ونسلم عليه عادي، mais هو ما نعرف. هاهو يا خدامة مرة مرة يطل دوكا بعد يسلم عليك. أم هيثم أم رامي والله كمال ذرقز عنده الحق، ذرقز ونص كما قال رشدي مقبيلة نعرف قاع اللغات. قلت له الله الله ذرقز ونص. أم هيثم أم رامي والله كمال ذرقز عنده الحق. صبرينا دخلت عندك صبرينا. أم هيثم دخلت صبرينا والله بصح مينا. mais هو حر ربي يسهل عليه. الناس قاع أحرار، واسمو كل واحد يحب واش يحب، يكره واش يكره، هذه ويقول واش يحب هنا واسمو حرية التعبير. اللي عنده حاجة اللي واسمو اللي يحب يقول حاجة يقولها، ينحيها على قلبه وخلاص، بصح بدون واسمو العنف. اي اختي ام هيثم، خويا كمال راجل وسيد رجال وباقي تقليدي. ها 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 ها، تضحك رامي. رامي اختي صبرينا، بالك ما شافكش، بالك خويا كمال jamais همش الناس. ما إيه، قلت لك بالك راهو خدام، c'est pour ça ما راهوش غير برك يطل ويخرج، c'est pour ça ماشي problème، ما ديريش على قلبك. ام رامي، تليفون ثاني مليح، راني نحط في الفيديو يكمل نفتح 9:30. OK، 9:30 صبرينا، كل واحد حر. ام رامي OK. ام هيثم، صبرينا ما نقول والو، راني ساكتة مسكرة فمي. لا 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 لا، OK، سكري فمك بصح كتبي يدك يخرج واش في فمك، واش في قلبك. أنامل تم ماري عندك، ماري ماري ماري، دخلت عندك، دخلت عندك. أم هيثم، أم رامي، أم رامي يا عندك الصح. صبرينا، ها والله عندنا نخافو، عندنا نخافو. اه bien sûr تخافي، راكي في ال social media، كاين مليح كاين دوني، صافي تعسي روحك وخلاص. ضحكت مقبيله واسمو رشدي كي دار واسمو ال live تاعو، وحده كي دخلت وغير تسقسي تسقسي فيهم وين تسكن، واش من جهه، كاع هكذا. من بعد ولا قولها علاه تسقسي، لازمش ماشي اسمو، ما لازمش تسقسي وين الناس ساكنين منين و كيف. oui. اكيد اختي صبرينا مش ما شافكش برك، حتى انا كي دخلت قلت له السلام عليك، اظن ما شافنيش، ما ردش عليا. اي بالك خرج، غير كتب التعليق تاعو خرج. كريمة اهلين. ام رامي، ام رامي ما ماشي معمرة راسي عادي، هو حر شافني ولا شافنيش ما هو. ام رامي ها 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 ها، هو كي شاف واحد سيد خرج في اللقاء برك، والله أظن إنه إنسان طيب. كريمة مرحبا. صبرينا، صبرينا كريمة مح مح مح، صبرينا معروفة بمح مح مح، وين تروح تسلم، تحبي تسلم يا صبرينا على الناس. هيا راهي هنا ام رامي، منورين مشعشعين، الله الله. مغربي الحر، العسلامة، مرحبا بك بالناس المغرب، المغرب تاع المغرب اسمه مغرب الحر، العسلامة. نعطي لك مفتاح. صبرينا ها ها، عيشة بوسة، عيش بوسة، تعيش. ربي يعيشك صبرينا. من كريمة أم هيثم، أهلين صبرينا، تم عندك حبيبتي، عيد دخلت عندك أم هيثم. رامي أي أهلا أختي كيفك؟ كريمة أهلين أيا بنتي. صابرين أم هيثم، أنا تاني دخلت عندك حبيبتي. أم رامي أم هيثم، واش درتي العشاء؟ عيط سقسيت واش درتي العشاء. السلام عليكم نسيم البحر، تاع السلامة، مرحبا بك نسيم البحر، أهلين الزلمة، مرحبا يسم. سنة نعطيلك مفتاح. واسمو عطيت لك مفتاح مغربي، ما عطيت لك. نسيم البحر، كريمة أم أمال غبرة، غبرة معناتها وقيلا راحت ياك، غبرة. نسيم البحر، أهلا مرحبا بكم. نسيم رانا منورين. عطيت لك المفتاح نسيم. نسيم البحر قالت لك دكتورة كريمة منورة البث، مرحبا بك. أم رامي أختي صاحبة الحفل، أنت من أي ولاية أو بلد؟ أنا من الجزائر، من ولاية تيزي وزو، قبيلية من ولاية تيزي وزو. صابرين، أنا تقريبا الأيام جاية نغبر بساكو، راني مسافرة عند بسيكو، بسيكو. راني مسافرة. وين راكي مسافرة خويا؟ في بومرداس، ومن بعد نهبط للجزائر نكون لاهية مع ولادي. صبرينا، هلا وين راكي صبرينا؟ كريمة صبرينا، أمل حكمت لن حكمت لنطريطة، راهي فلان تريد صبرينا. نسيم البحر، شكرا لك اختي كريمة. أم هيثم، أم رامي، طيبة بربوشة بالعصبان دارتها الغذاء درك شوية سكالوب مع زيد بزز زيد. ايدي يا واسمو، تهليتي في روحك اليوم. أنا من الصابرين تم عندك. رامي، أنا درت بربوشة بالطرف اللحم باقا العشاء. شتي هذيك كلاتو كاع وراهي تعاود طيب. هوارية الكصبة، شتك شنا نعطيكم مفتاح. حورية الهوارية، أنا قريتها هوارية. حورية من لاكصبة، مرحبا بك صحاب لاكصبة. القصبة القصبة، ما عطيت لك مفتاح. مرحبا اسم حورية من القصبة. أم رامي، أنا دات بربوشة بطرف اللحم باقي العشاء. أم هيثم، الله يسلمك، راني نحط في الفيديو نتاع العصبان. صبرين، راني في بومرداس في بيت خويا، بصح نكمل النهار ونحبط شرقة. نسيم البحر، أم رامي مرحبا، لاباس صحة. هيا حورية، أهلا رامي وكامل البنات، أهلا بكم، راهي تسلم عليكم، ترحب بكم. حورية من القصبة. رامي ها ها تضحك. أم هيثم، نحب العصبان، أنا تاني نحبو، نصح لي يطيبوه، يطيبه لي، يجيبه لي، ناكل غير شوية برك، غير ندوق. كريمة، واش راك نسيم؟ نسيم البحر، كريمة الحمد لله، ربي يسعد ويحفظك. حورية منورة. حورية منورة الحفل أختي الكريمة، كيفك؟ توحشتك بزاف. من رامي. أم رامي، أم رامي اليوم برش بر برشناها نسيم البحر، السخانة رجعت تاني، الله يلطف بنا وبكم. شتي قالوا لي مليح اليوم الحال، واسمو اخرج دي قال لك راهي تصب في الشتاء. ام رامي نسيم البحر اهلا. الحورية الحمد لله. ام رامي حتى انا توحشت يا العزيزة الغالية. اهلين حورية من كريمة. ماري كانال كانالد كانالد. okay حورية ترحب بك الجنة. حورية نسيم البحر تحياتي. ام رامي كيما انا كل جمعة يا شخشوخة يا بربوشة. صح صحتك. ام رامي حاب في الموفق بإذن الله. كريمة نسيم انا مدبرة، انا مديرة، مدبرة، مديرة، مديرة. أنا نسيم أنا مديرة، مديرة. حورية الله يحييك منورة. أم هيثم باتنا اليوم برد يهبل، وليدي قال لي لبس لي ك شنو هذه ك حورية. حورية ما تدخلش، ما عندكش مفتاح. مقبلة في العرض تاعي ما عطيت لهمش المفاتح حتى دوك شتي، وقال لي راشدي عليه ما تعطيش المفاتح، وانا كنت مفرفشة. انا من تحياتي للجميع، كل واحد باسمه. ام رامي اي ام هيثم، حنا تاع الشرق نحبو البربيش والشخاشيخ والغرايف واللفتات. بصحتكم. نسيم البحر كريمة أكيد مديرة وأسطورة. نسيم أمة قتل كريمة. حورية مو هيثم البرودة، مو هيثم البرودة اليوم حتى في العاصمة واحد نسمة. الله الله بصحتكم. إما لما تريحوا شوية. نسيم حورية شكرا لك أختي. رامي أم هيثم حنا تاع الزرد، الزرد وتضحك. ماري كالد دخلوا عند ماري، subscribe to ماري، دخلوا عندها. هاي هادي راهي قاعد تزور في الناس، زوروها حتى نتوما. ام هيثم انا سخفت على الغرايف وعجزت. مع السخانة هذه نحبو نديرو كلش. شنو لك هذه؟ عطيت لها. نسيم البحر كريمة ما درتيش فيديو جديد انتي معكزة. والله كيف كيف كاع ماشي غير هي. هيا مرحبا بك تاني، مازالها معنا. حورية شفتي اليوم الحمد لله. كريمة نسيم والله ما عرفتش اسكت اسكت. حورية قالت لكم هيثم تم حبيبتي، من بعد لازم شي ده وشنو الشا الها والدا وشنو معناتها هذه الحروف هذيك اللي تعلمت يما كي كانت صغيرة، ألف باء تاء. أم رامي تضحك. أم هيثم أو سهل الغرايف، الغرايف حطي سميد ودخلي عليه بالضرب وعطيه يطيب. ايه بالكلام الوقفة هذه كاع ما سن سن خليه يريح، يريح شوية ومن بعد طيبيه. الوقفة هذيك تاني تمارة. ماري تم النسيم الحمد لله. أم هيثم من الحورية. كريمة بعثولي عصفور، شكون اللي ما عندوش عصفور يبعثوا الكريمة، راهي تسحق العصافير. نسيم كريمة ها هنا هنا سكت غير فكرتك. أم هيثم أم رامي الناس الشرق لازم تكون دعوة مشخشخة باهي نقنعو باش يتقنعو، لازم الشخشوخة باش يتقنعو. كريمة نسيم ها ها ها، هيا سلامة نسيم نسيم البحر. كريمة تضحك عليك بصحتك. أم هيثم راهي تتعجب في الحوال. واسمو طاح الظلامة عندنا دوكا، الظلم ويا ظالم. هاي هي تعشيتو كاع انتم اصحاب المغرب، ما ترقدوش بكري. نشوف واسمها هيا تبطف ما ترقدش، تحب تسهر. نسيم البحر كريمة بصحتك. أم رامي أم هيثم صحيح تاع الشرق يحبوا الزردة والقصع تاع البربيش والطاروفة تاع اللحم، ياكلوا ينحنحوا. صحتكم. إيه، باش الماكلة هذيك تحبط direct للقلب. مرة عرضوني الصوماليين في العيد، داروا عيد زعما جاو كاع la famille تاعهم الصوماليين كاع، وانا وحده فيهم راح تعرضوني ورحت عندهم. حطوا الميدة ماشي طابلة بالكراسة، الميدة هذيك، وبعد السنينة حطوا لاتاي وداروا لها ginger، يعني عطاو لها ginger ماشي غير بشوية. ومن بعد سنينا الفطور، كيحطوا الفطور واش حطوا؟ حطوا سنيوة كبيرة وحطوا فيها واسمو الكبش هذاك. وهنا surtout هنا يذبحوا الكباش هذوك صغار bébé bébé هادو، وحطوه فوق الطابلة هكذاك كامل. ومن بعد بداو بيديهم يجبدوا يجبدوا يبدوا ياكلوا. انا قلت لها لهذيك وقتاش يجيبوا لنا طباسه او لا الفراشة تيتو؟ قالت لي non، هذه ما تيكزيستيش عندهم. يحطوا اللحم هذاك ويحطوا الرز هذاك بالجهة واحدة، ومن بعد يبداو بيديهم يا يما. ومن بعد انا دخلت في المعمعة كيما هما، وليت صومالية. بصح قلت لها جيبي لي الطبس انا ندي قيسي، ماشي حتى يلعبوا به بيدهم. شتي كيف ما على باليش ولا شفتوهم كيف يقطعوا اللحم هذاك وياكلوه. يا يما عزيزة. ام رامي تضحك، رامي نعكروشهم نعكروشهم. رامي خلايا نندب ونسود تاع الصومال. رحتي كليتي عندهم؟ والله غير كليت الكحاليش تاع الصدعة الصدعة. حورية تضحك. أم رامي بالدموع. رامي تقبل الله صلاتك أختي حورية، الله يقبل ناسي. والله هكذا يديروا هما، يخلوها هكذاك الحمل كامل، ومن بعد كل واحد يقطع هكذا بيدو. خلعت انا كي شفت هكذاك. وكنت تشوفي تاني باكستان، انا كي كنت نخدم من قبل رحت عند وحده، ومن بعد باش نزوروها puisque الخدمة تاعي لازم نروحو نطلو عليها et tout. وبعد كان رمضان، وانا دخلنا دخلت دخلنا في زوج فينا وقت تاع العشاء. ومن بعد لقيناهم زعما وقت العشاء حطوا كيف ياكلوه باكستان هادو، يحطوا زربيه في الارض ويحطوا طبسي كبير، ومن بعد زعما يحطوا طباسه هكذا زعما صغار هكذا. بصح la façon هذيك انا خلعت كي شفتهم قاعدين في الارض وياكلوا بيديهم. الرز هذاك واللحم هذاك يقطعوه ويجبدوا، ما على باليش كيف ولا شتوهم ربع صبعين هادو يحطوه هكذا ومن بعد يجبدوا الماكلة هذه، الرز هذاك يعني الرز normalement بالمغرفه يجبدوه هكذا ويزيدوا شوية لحم وبعد يحطوه في فمهم. ما كاش مغارف، ما كاش فراشط. هم وتشوفيهم حاطين هكذا رسوهم وياكلوا ياكلوا. إما قلتها في انجلترا تحصل هذه، مازالهم ياكلوا كيما بكري. خلعوني هادو تاني. حريقة الغاليات، نروح نصلي العشاء. تقبل الله منكم ومنكم منا ومنكم، تحياتي وتقديري للجميع. صحيت حورية على الزيارة، يعطيك الصحة، أفي كتير إن شاء الله. تنميرت أم هيثم أم رامي، لازم سهم كبير تاع اللحم بالبربوشة والشخشوخة. تضحك حورية، ها ها ها. أم رامي بدموع، تقبل الله صلاتك أختي حورية، الله يتقبل. أيا شانا عيت تقول هاي هاي. ها حورية تضحك. فين طيب الخروف؟ في القصعة، واسمه في تقضير القدرة هذيك الكبيرة، ولا بالك شواوه، ولا بالك شراوه تاني. بصح شت هكذا في الكوزينة حطوه يطيبوا كيما حنا في البلاد كي نديرو العرس زعما يجيبوا واسمو الطواجن الكبار هادوك ويطيبوا. اختي ام هيثم، كون ما ياكلش طرف كبير تاع اللحم فيه الشحمه ويغضب ويغضب. تضحك كيما نتاع الخليج هكا ياكلو، تاع الصومال صدكة صدكة ما يشبعوش، ياكلوا بيديهم وبنيفهم. رابي لا لا، يحبوا اللحم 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 اللحم، وما كاش الماكلة بلا لحم وتخلعي. والروز ثاني ما على باليش كيف ما يضربهمش الروز، دايما الروز. même باكستان هادو دايما الروز. قلت حنا عندنا زعما في العادة تاعنا طعام، بصح ما ناكلوش دايما. ما على باليش كيما كيف هما ياكلوه دايما. ام هيثم ركزيلي على الشحمه. انا بالله ما نقدر لها الشحمه، نحيها كاع من قبل ما نطيب. نسيم البحر، استأذن منكم جميعا. نعطيك الصحة نسيم البحر الزيارة، شكرا لك، شكرا. بالتوفيق لك. لمحة حياة، ما شتكش لمحة حياة عزيز، تسمحي لي نعطي لك مفتاح، والله ما شتكش، تسمحي لي. البصمة، صحيت على البصمة تاعك، خليتي البصمة والمنتدى. لا لا منتدى، لا لا. الله يوفق. تحياتي. اسم هاي حياة لمحة حياة دخلت عندنا ما شتهاش، ما على باليش ولا شفتوها نتوما. ام رامي ام هيثم، ها عندي واحد من la famille كبير في العمارة، كي يجي ضيف لازم لك ياكل طرف اللحم فيه الشحمة ويغضب ويغضب، ولا ما كانش الشحمة يغضب بالك. اي كاين الناس ولا ما حطيتيش اللحم ما تجي ماكله. اللهم امين. لمحة حياتي، قلت لك اعطيت لك مفتاح حياة. ام هيثم رايحة تفتحي، هي قالت لك على 9:30 وقيلا، شحال الساعة دوكا؟ هاي 9:23، 33. ام هيثم ام رامي، ها ها ها، ما حنا كاين منه بزاف، هذه السائل عندنا. ام هيثم والله مازال فيديو ما كملش، راكي تخدمي في الفيديو. انا التليفون تاعي معمر بالفيديوهات باش نروح نصقمهم كي نبدا واحد نعيا ونخليه. من هذا style تاع الغضابين، style اللي يغضبوا على اللحم والشحمة، مشنفين. مرامي ما قدرتش نتعشى اليوم، طوبة كبيرة طلعت في ال bloc منين نسكن قتلوها وانا عفت وجعت، ما قدرتش نتعشى. كنت شوف انايا كي نروح نحط المغرفة في فمي نتفكر، كي نشوف حاجة كيما هادي، كيما كي تقولي واسمو، تجي غير في بالي. أمازيغ ايسلند، راني نخدم نسمع ليك، يعطيك الصحة. تنمية يا مزيغنا، مزيغ الماروك normalement ياك، راهي آية تاني من المغرب. مرحبا يسك، يعطيك الصحة. أم رامي، آية أم هيثم، هادو حنا نسمعوهم للمحمرين، المحمرين نسموهم محمرين. المهم ما تدخلش عندك للدار. اي بصح كي تشوفيها ما يتو هذيك، لا لا، même كي تشوفيها برا والله، انا حتى ننساها باش، كي نروح ناكل نتفكر، كنت تشوفو واحد النهار. وهنا تاني، العام اللي فات حبطنا موسم مطرولي، مشينا شوية، أنا نمشي للقدام وحتى نشوف في الأرض، وحدة صغيرة بصح ماشي الكبار هادو، هي تمشي في، أنا ماشية للقدام هي تمشي من لهيك، شغل راني نمشي ونجي معاها face à face. ومن بعد عيطت، رحت واسمو، رحت نجري، والجهة هذيك اللي رايحة نجري ليها كان طريق واسمو طونوبيلات واسمو جايين يجروا، كاين بزاف طونوبيلات. ومن بعد يا ربي واش ندير، ومن بعد رحت واسمو زعما الطونوبيل هذيك تجي لقدام، انا رحت واسمو الجهة واحدة أخرى نهرب ونعيط. ومن بعد ولادي يقولوا لي واش كاين واش كاين. بصح خلعتني كيف كانت تمشي في الطريق تاع الناس، وين الناس واسمو يمشوا normalement هي تتخبى. بصح خرجت عيناني. السلام عليكم من طرف كمال، مرحبا بك بنت 19. سنة نعطي لك المفتاح بنت 19. دخلوا البنت 19، دخلوا عندها، اللي ما عندهاش، بنت 19 يدخلوا عندها. تنمخت تنمخت تنمرت ماشي تمخنت، تنمخت. ما فهمت تمخت هذا ولا حبيت تقول تنمرت ولا واشنو. سنة نعطي لكم مفتاح بنت 19 باش دخلي عندهم تاني وهما يدخلوا عندك. راه مفتاح عندك. ام رامي لازم حتى ننسى باش ناكل. ام رامي وهم هيثم تحياتي. قلت لك تحياتي بنت 19. ام رامي بنت اهلا اختي. امازيغ تحياتي، تحياتي لك. مرحبا يسم، مازال مرحبا يسم بنت 19. قالت لك اهلا حبيبتي. كانال دو فيلي دو باريبا آية شانل هلو. كانال قالت لك هلو، آية شانل. normalement عندك، آية كانال هادي، دخلوا عندها، دخلي عندها واسمها ترد الزيارة، غير اللي يدخل عندها ترجع له. She's nice person كانال، دخلوا عندها، دخلوا. تحياتي للجميع، كل واحد باسمه. من أم أنامل تطوانية. أنا حساب فقط. وشنو حساب فقط؟ الناس واسمو أصلا نحيلك مفتاحيه مالا. واسمو واسمو سمعت الرشد كان يقول لك نعاونك et tout. أنا عن بالي قانا. أم هيثم هاي هاي هاي. أنامل مرحبا. إيه ملا دخلي عندهم انتيا، نعطي لك مفتاح دخلي عندهم. استني برك نشوف. بنت 19 نعطي لك مفتاح دخلي عندهم. 5 5 subscriber. عطيت لك مفتاح دخلي عندهم انتيا صافي، هما ما يقدروش يدخلوا عندك. كاش العرس عندكم العراس ولا ما كاش؟ حنا هنا ميتة الحية، مكان مكان. تفضلي عندي. سنا نشوف ولا عطيت لها مفتاح ولا مازال عندك المفتاح بنت. OK قالت لك غير حساب انامل، راهي غير حساب، ما تدخليش انتيا. ارجي ارجي. نعطي لكم مفتاح دخلي عندهم. OK هي اللي تدخل عندكم، هي حساب. حفل موفق بإذن الله. يعطيك الصحة أم رامي. من بعد normal حبيبتي. لا ماشي normalement، ماشي normal ولا لا لا، ما على بالكم. حساب اللي يدخل على القناة، ماشي القناة اللي تدخل على الحساب. أنا حساب قناة معليش بنت 19. OK معليش معليش. أنا ما يوصلوش. أنا من مرحبا بك، تفضلي عندي أم هيثم، تفضلي عندي. أنا مرحبا بك حبيبتي. أم هيثم ميمكناش ندخل بلا مفتاح. لا عطيت لك، اعتذر، عطيت لك مفتاح، عطيت لك. ماري كانال راهي هنا. أم رامي حفل موفق بإذن الله. أم رامي 19 من بعد normal حبيبتي. OK أنا حساب قناة معليش بنت 19. ماري ماري ربي يبارك من رامي، أم رامي الله يبارك فيكم. لا لا لا. ربي يبارك. اهلا بالجميع. من رامي ام هيثم. ام رامي انا فرحت كي جا كمال والله العظيم. جا وخرج ما عجبوش الحال. مرة أخرى إن شاء الله. فرحت اليوم شفت واسمو داش دخل عند رشدي، عنده بزاف ما فتحش حفلات. ذا هو راهو في holiday. اهلا بالجميع. مرامي انا فرحت كي جا كمال والله العظيم. يهجى بالصحة قلق من ذاك السيد ماري كانال. اهلا. دخلوا الماري كاري تاني، اللي ما عندوش ماري كاري، ماري كانال كانال. ام هيثم شفتي والله. اي واش ديري، كاين الناس اللي ما يحبوش، ما نقدروش نحبو كاع الناس. باليد اليد باليد، هذه هي. معليش مرة أخرى إن شاء الله. أم هيثم من بعد فتحي حفل باش نضحكو شوية على المعيزات تاع كريم. معيزات تاع كريم. شكون كريم؟ ماري. أم هيثم باتنا. أم هيثم دخلت عند ماري ياك. welcome ماري. أم هيثم. أنامل تحياتي لجميع، كل واحد باسمه. بيبي. والله دارها بي الفيديو. كنت عند بدوية ما خدمتو، ما خدمتوش بكري بصح نفتح. ولا ما درتيش فيديو فتحي كيما انايا c'est كيف كيف. والله غير نبدا ندير فيهم بعد نحبس. وعلى بالك تزيدي ديري فيديوهات والاخرين ولا كشف تصاور درتي ومن بعد يتخلطوا كاع تما. مشكلة يعني باش تعاودي تسقميهم كاع تكسير الراس. c'est pour ça انا راني مرة مرة هكذا ندير حفلة هكذا. هذاك مليح كي ديريه وتسقميه هذاك النهار ولا غدا من داك باش تنقصي ال stress على روحك والخدمة هذيك بزاف. مرامي وهيثم حابة نربي المعزة ونخليها. أنا عندي مدة ما شريتش الحليب راهو مقطوع. لا أم رامي وين راكي عايشة؟ وين تعيشين المعزة هادي؟ في البالكون؟ أم هيثم أم رامي تضحك عليك. صبرينا أم رامي أنا عادي، أنا عادي عندي ولا عادي عندك معزة؟ صبرينا بعتي لي المعزة رامي. دار الدجاج والبط والحمام والمعز ومازال نزيد. هيا بصحتك اسيدي، انتي راكي تاكلي كل شيء fraîche organique. صحتك صبرينا. عندي القطوط يلا الله. هي تجي تدي تشري عندك يا مالا، حابة تشري معزة، حابة تشري معزة يا مالا أم رامي وقيلة. ولا أم هيثم اللي حابة معزة. معزة. نقول لكم حاجة، تربية الحيوانات أحسن من مخطط العباد حاشاكم. تربية الحيوانات مليحة صبرينا، مخلطة قصدي. كل واحد يفهم كما يحب. نحب البط والدجاج، كي نسخف على اللحم نذبح دجاجة. بصحتك يا سيدي رامي. انت يا تاكلي غير fresh organique. تنحي ضيفة خاطر ضيف ضيقة خاطرك فيهم، والله العظيم غير نهدر معاهم ونحسبهم يفهموني. والله مليحة صبرينا، فكرتيني أنا نهار كنت صغيرة، نهار كنا زعما نسكنو في العاصمة وولينا البلاد. واش حاجة الأولى اللي شراها بابا الله يرحمه، شرا لنا واسمو الكبش واحد. أنا وأختي نخرجوه في الصباح ونخرجوه العشية، كان يمشي معانا رجل على رجل، كي نقعدو يقعد، واسمو نقعدو قدامو يروح هكذا ياكل لحشيشيتو، كي يعيا يجي يقعد قدامنا هكذاك حتى جا العيد مسكين، ذبحناه. بصح لو كان تشوفي كيف يمشي معانا، كيفاش jamais ضربنا. جا الكباش، كاع الحيوانات، ملاح يا ملاح. كي بصح صعيبة كي نهار يموتوا ولا تذبحيهم، هذه اللي ما نحبش، يغيظوني يغيظوني بزاف. ريحة المعز ماشي مليحة. لا لا أم هيثم، لا no no no، زبل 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 هيك، ماشي حاجة، ماشي كيف كيف كيما حاجة واحدة أخرى. صبرينا وين تسكني نجي عندكم؟ قالت لك رامي هاي حابة تجيب تشري المعز. ماري كانالد، hello hello all my fans, they are coming to you, they are subscribed, they subscribe to you, I think so, they visit your channel, sorry. قطوطة عادي، يشوفوني نبكي ويزعفوا، يجوني يضحكوا عليا، حاسين بيا. شتي رامي نموت على الطبيعة والمعز والغم والغم والغنم في الصيف، وممكن نهجر بري عند قريب. صحتك. من أين سوف تهجرين؟ إلى أين يا أختاه؟ يا زوجة ربي يسهل صبرينا. روحي لفرنسا ولا لإيطالي، إيطاليان. أم هيثم بتنية، صح رايحة طبيعة تهبل، الخروف والبقر، بصح المعز حاشاكم فايحة. المعز معز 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 حتى المعزة، لا، المعزة معزة. إيه، ما على باليش، ما جاميش عندنا المعز. حيوان يحس أكثر من إنسان، والله العظيم صبرينا صح، يحسوا كي توالفيهم وتربيهم كاع ملاح. أم هيثم نحب اللحم المعز، قالوا الدواء. شتي عندنا الجيران تاعنا في البلاد دايما عندهم هادو المعز هادو. c'est pour ça بالك، ماشي فرنسا المانيا، وليدي راهو تماك. صبرينا قالت لك. ام هيثم اسمحوا لي البنات انا نروح. صحي تعطيك الصحة ام هيثم البتنية، شكرا على الزيارة، مردودة ان شاء الله. يعطيك الصحة. ثاني اللام. ام رامي صبرينا ربي يوفقك العزيزة. ليمن حبيبتي. ام هيثم في لمن حبيبتي. الصحة هو لحمو وحليبو، وحليبو الدواء، لحمو وحليبو الدواء. شتيه c'est pour ça دايما عندهم، عندنا جيران في البلاد هكذا دايما عندهم من بكري حتى دوكا مازالهم عندهم. ام هيثم باي باي، يعطيك الصحة على الزيارة اختي، يعطيك الصحة، مردودة ان شاء الله. صبرين الجزائر ما عودت نرجع الا في نعيش يرجعوا لي في غير نعيش يرجعوا لي. اسمع جدك ام رامي قالت لك صبرينا تتهني من الزمر تاع البلاد غير الفقر يا جدك. ايه تاني ما تروح البلاد تاع الناس غير الفاكتورات اللي تجي للدار، ما كاش حاجة. كاين لهنا يتو كلشي منظم، بصح غير الفاكتورات اللي ما تفهميش معاهم. تاني ام رامي دمروا لي حياتي كلها. صبرينا، صبرينا قالت لكم رامي دمروا لي حياتي كلها. ام رامي صبرينا بعيد الشر عليك، ان شاء الله تتهناي. صبرينا وراني نخرج وفي كلام ما تشي ما تشوفي، ما تشوفي الشر. صبرينا انا عقليتي ما تشي تاع هنا. okay تي عقليتك تاع الهيك، عمري ما نصيب لي يفهمني. بالك انا، بالك انا نفهمك يا صبرينا. ها ايه وقفتي مسكين عندي ماري ثورة. ايه انت عقلية تاعك تاع هنا، ونفهمك يا صبرينا، بالك لقيتي وحدة اللي تفهمك. ما تخافيش راني هنا. ام رامي صبرينا العزيزة ان شاء الله تفرحي بحياتك ووالديك. صبرينا انتي parce que هي شو ده؟ انتي parce que لهي تفهميني. parce que ذا وشنو parce que؟ ياك parce que parce que parce que. ماري hello ماري. صبرينا ام رامي ربي يحفظك حبيبتي. اول حاجة لازم نحرص على السفر، نحرص على السفر. ام رامي صبرينا العزيزة والله حسيت بيك، ان شاء الله تفرحي بحياتك ووالديك وتتهناو وتفكري، تفكري كلامي ان شاء الله تتهناي، ولا راكي في الضيق ولا واسمو، ان شاء الله تفتح عليك بيبان الخير ان شاء الله يا اختي العزيزة. ان شاء الله اللي راهم كاع في الضيق تفرج عليهم. parce que تعبت، parce que تعبت، parce que هنا لازم نرتاح ونريح والدي معايا، راني صابرة على أجلهم، عايشة غير ليهم. okay ماري، hello ماري. صبرينا ربي يسعدكم حبيبتي، الشكوى لربي، voilà نشكر ربي، ربي اللي يفرج علينا. الصبر كان صبرينا. ام رامي ربي يعطيك ما تتمنى اختي. ام رامي صبرينا العزيزة كي تكوني في الغربة تفكري كلامي، والله تنساي واش جاز عليك، والله ما تنساي واسمو، نهار يضيق خاطرك تتفكريهم كاع، والله c'est كيف كيف. ومن بعد تولي غير تخزري للور، تفكري كاع الحوايج اللي جازو من عندك كيف. تتأسفي واسمو يامات هادوك اللي جازو كاع صعاب عليك، تفكريهم، تأسفي عليهم. ما شكيتش ننسى، jamais تنسى، jamais، parce que الجرح عمره ما يتنسى. voilà وتاني des fois يجي هذاك غير حاجة هذيك اللي ماشي مليحة اللي تجي في راسك. صبرينا العزيزة والله كي نصلي ندعي لكم ربي يفرج عليك ان شاء الله، يا ربي يفرج عليك. القلوب ما تنساش عظم باش تتجبر. ربي يحفظك ام رامي حبيبتي. صبرينا، صبرينا العزيزة، انت هنا ووالديك في ألمانيا ولا كيفاش؟ ولدي ماسي في ألمانيا، ولدي ولدها في ألمانيا، بصحته. بصح هي في البلاد، بصح راكي مع راجلك في البلاد ولادك الاخرين ولا لا؟ بصح رايحة ليه ما قعد لي قعدة هنا صاي. ان شاء الله يعطولك كواغط، ان شاء الله يعطولك كواغط. و puisque وليدك واسمو كبير وانتيا كبيرة تاني، normalement يعطيولك الفيزا تروحي. راجلي ماشي حب يروح، خليه روحي انتيا وحيد واسمو تنحي ضيقة الخاطر وترجعي. والله لو كان يروح تشوفي والله ما يولي غير الهضرة برك. انا راجل اختي عنده اكثر من 60 سنة، راح الماريكان ما حبش يولي، même زيارة ما حبش يجي زيارة. واختي راحت تما وراهم بداو حياتهم من جديد، قال لك عريس وعروسة، ولادهم كبار خلاص دوك يتهلاو في روحتيهم يعيشوا شوية. OK ما نقدرش نزيد نهدر اكثر، الامور خاصة déjà راني كثرت. OK ما تقلقيش صبرينا خلاص. رامي صبرينا علاش ولدك في المانيا وانتم هنا في الجزائر؟ ايه بالك هو راح فيزا دار كواغطو كيما كاع les jeunes دوك، ولا عنده كواغط خلاص. ها yes déjà وقيلا قالت لك جا واسمو جا زارها déjà وقيلا في العيد، وقيلا صبرينا اللي جا. يلقى الطريق غير يروح ينحي شوية ضيقة الخاطر. رجع الجزائر وخلى بنته عند طليقته ألمانيا تماك، داك راهي مرة كبيرة، راهي مرة كبيرة. OK يمسك مواضوش كاينو سير. ربي معاه مسكين، ولا طلق مرتو وخلى الطفلة هذيك صغيرة، هذه هي اللي صعيبة مساكنة تاوعنا هنا. حتى هنا عندنا كاين بزاف الجزائريين مساكن اللي يتزوجوا ب انجليزيات تو راهم يسوفريو. يا رب فضت والناس راهي تقرا غير رانا غير في زوج زعما عم بالك واسمو الناس راهي رايحة تشوف ال live هذا حتى يخلص. غادي كانوا زوج دوكا ولاو 5. شكون دخلوا تاني؟ خلاص ما كان واسمو نحبسو هنا خلاص. كاين زوج كلمات. الانترنت وخلاص، خير من هنا. ومرامي اختي واحد ما راهو مرتاح البال. إيه، كاع الناس، كاع الناس راهم ما راهمش لاباس، ما مهنا دوك من الكوفيد هذاك الناس كاع دخلهم الوسواس، قلق، stress. والله يعني ما ان شاء الله تفرحي به اختي العزيزة صبرينا، وتروحي تروح عليك كل غبينه ان شاء الله يا ربي. يفري كاع المشاكل تاعو. العقل برك وخلاص. آه يا ربي عزيز. هيا ذا صغات نحمل حلا داخلك قريتو بصحتكم الناس السطح. ها ايه غير دوكا اللي دخلوا، ها ولات 7 تاني بداو يتقرعج تقرعج تاع السطح. كانوا غير زوج كي كنتي تهضري، دوكا راهم طلعوا. هذا اللي مديرونجيني last time، السمانه اللي فاتت حليت زوج خطرات واسمو live، وغير قاعدين يدخلوا يقعدوا شوية ويخرجوا، يقعدوا يشوفوا شوية ويخرجوا، ما يديروا لا تعليق لا بصمة لا والو. تقلقوني يعني تاع الصح. هادوك واسمو ثاني راهم جايين. جاب لي ربي قالوا لك même هادي زعما واحد هكذا يدخل ويخرج، يدخل ويخرج، هادي شغل les punitions ماشي مليحة لل live. صافي normalement لو كان ما راكيش هنا راكو موت، راكو تشوفوا شوية كيما يقولوا خرجتكم شوية هكذا تنحو ضيقه الخاطر معايا. otherwise نحبس. معليش معليش ما نموت القسطة مطوط شي ياسي مزيغانة تنتابوت. معليش معليش. هكا دوني ذاكي كل يوني سعد القيسي سيني سيوران ما ولا شويني فنك يبغى. قال كان الحمد لله وخلاص. تنظر ايا مازالك مذاكيه، راك تغني الساكي. ام رامي صبرينا العزيزه، ها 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 تضحك. كي توصلي لالمانيا حطي لي تعليق في قناتي وقولي راكي بخير باش نطمئن عليك. ديري لها التعليقات من تما، مشاهدات من المانيا هي مليحه، ما تنسايش صبرينا. شكرا على الوريدة آية. ها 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 أم رامي. إيه هكا. آية مازال ما فتيش. أنا مازال ما دخلتش الدار. اش كي تذاكي ماكلة قوخة ما تحويس في ماكدونالد. ايه هكا. ها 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 ام رامي ديري لها التعليق. ام رامي ربي يحفظك. هكا ماري ماري، هاي ماري اليوم قعدت معايا. thank you ماري، thank you، thank you so much ماري. بالك ندير فيزا ونحضر عرس وليدك ونشطح. هاي déjà عرضت روحها. حتى انا نجي، انا وين كاين العرس نروح، نحب العرس. الناس كاع يكبروا، انا ما حبيتش نكبر. مازال نولي، انا نولي لله غير الصحة برك اللي راهي تروح. اما الزهوة هذاك مازال نحبو، نحب الزهوة. وين كاين الموسيقى انا نتما. sport car ذكي. قولي لي مازال الصغيرة من زوجه حب يتزوج وليدي عاقل يخاف الحرام. قالوا لي مازال صغير وليدك. قالت لك رامي انت اللي تسبقي ولا شكون اللي معاك يسوق بك؟ صبرنا surtout العرس القبايل هايلة غير شطيح ورديح. والله انا غير واسمو les artistes نينزيك. نهار كنت صغيرة كي نسمع كي نتفرجوا les artistes هادوك راقدة وانا ما نقدرش ندخل للدار باش نرقد، نرقد برا ولا ما نروحش نرقد في الدار باش غير نسمع. نهار كانوا بكري يديروا les artistes، les artistes. دوك نقصوا العرس. وسيقان إغيمي كوذونا من رحمة ربي بصح إلا قد روحها شدها ثمغارتيو لكن شدها مغاري وهذا روحها سخام النجمة سخام. إذا كيف حابة نزوج وليدي رامي؟ أنا نحوس له على العروسة. نبيلة مرحبا بك، ما شتكش راني نسوق. تحياتي أختي مينا قبيلية، تبارك الله عليك. في ناس صبرينا مازالها العادة تاع بكري تزوج وليدها، هذه قديمة لا لا، هو اللي يزوج روحو. ربي يفرحك بولادك أم رامي إن شاء الله. صبرينا دوك ما يزوجوش الناس لولادهم، هما يحوسوا يجيبوا وحدة على قسط تاعهم. نخاطر قولي له برك ياخذ وحدة زعما تاوعنا وخلاص، ما يعاودش ماشي وحدة قورية وخلاص. انتي وريلو تاني، وريلو ماشي تجيبيلو، وريلو هو يخير، خير واختار. كاين سلعة بزاف surtout راهي عجباتو يماه. يماه ما كاش بحالها. كاين البنات في الجاية يهبلوا شابين صح، كاين الزين الزين الله طاير الله يبارك ما شاء الله. غير ولا عندك واغات ولازم على بالك هادو تاع الغربة تاني صعيبة عليهم، لازم يخدموا full time، لازم الشهرية تكون واسمو كيما حبوه هما، لازم شحال يدخل في العام، بالك 40 مليون في العام ولا 25 مليون، ça dépend كل البلاد كيفاه. صحيح لازم يكري الدار من قبل ما يجيبها، ولازم لازم لازم، ومن بعد يحبط مسكين البلاد. المرأة تقول له لازم واسمو تشري لي سبوعات، الذهب، القفطان، جبه فريد قاني، ما على بالوش مسكين. déjà خلا قريب نص دراهمو في البلاد هذيك. صعيبة surtout حنا هنا في انجلترا لازم تتعلم انجليزية باش قبل ما تجي. والكواط هادوك كاين الناس هنا يسلفوا دراهم يحطوهم في البنك زعما تاعهم ويديروا واسمو الكواط منا ومنا اللي يحبوا، فهمتي، باش يطلعوا مرا، ومرا هذيك كي تطلع تبدا تدير تطلع في واسمو. وكي تجي البلاد العرس تشوفيها شريلي وشريلي، عن بالها تزوجت بواحد مساكن وهما مكان مكان. ربي يبارك ويزيد. اختي صبرينا عندي ام رامية جابت 8 اولاد ما شاء الله، كيما يما الله يطولها فيها، ما كيما يما 8، 8 دراري، 8 يرقازن. صبرينا ميتوف والي اشتكى ميتوف والي اشتكى ميتوف والي منهم توفى والي ثوفا والو والو نا والو ولا شنو فضل. عندي 5 داك 3 بنات وزوج وليدات. يومية نبيلة تحياتي للجميع. اسم هلا نبيلة مرحبا بك. شتاك ما عطيتلكش مفتاح باش كنت نسوق. OK صبرينا العزيزة يا عزيز، وكي تروحي لألمانيا تدي مع الولد. اكيد ام رامي نديهم ان شاء الله. ما لا يحل عليك بيبان، ربي يسهل عليك اختي صابرينا. ثلاثة ثلاثة عندي رامي 8 اولاد. هنا عندك ولاد في الجزائر قد بارك الله. صابرين العزيزة تسكني في سطيف فيلا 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 شباب بزاف beau gosse وليدي. حيشكر روحو. يا الله الله، هاي بدات تشكر في وليدها زين ولا طاي. تقبل تقبل وتانيك شباب بزاف beau gosse. الله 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 الله. هيا نشوف له وحده منا هماله نعطي له بنتي. راني حاطه اعلى شحال واحد غير يسمعوا المانيا بابا لاباس ماديه الف. شتي اختي مينا، لا عندك بنتك شابه نجي نخطبها. بنتي صغيره رامي. ايوا تاني دوك يخطبوا وحدهم، كاين البنات في بتجاي يهبلوا. ايه واسمو دوك يخطبوا وحدهم، حنا غير نعاونوهم شويه ولا سمعوا لنا. شابين اللي باباهم راجلي beau gosse. بصحتك سيدي. هيا la famille beau gosse، هيا نجي نناسبكم هماله صبرينا، نجي نناسبك. نموت ونعرف شكون في السطح. شتي بالك معنا آية تخرج مرة مرة. واسمع السنة هاكي انتي 3 ونبيلة 4 4 5، راهو 5 على بالي شكون. صافي 6، غير واحد برك، واحد ما اللي ما على باليش شكون. تسنى تسنى تسنى. غير واحد اللي ما على باليش شكون. OK تقريبا عرفت واحد ياك راك لاباس. انا عارفه شكون هو. شكون صبرين؟ احبط لي في السطح. شكون احبط؟ قالت لك بالك ابداع. بالك لا لا بالك ابداع ولا امازيغ هذيك في هولندا. قال لي راني نسمع توالم هو. ما يهبط ما والو. ام رامي راهو يسجل كل شيء نهضر فيه. خاطي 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 خاطي. هذاك امازيغ في هولندا، هذاك اللي قال لي كتب قال لك راني غير نسمع، راني في الخدمه راني نسمع. صافي هو. تحياتي للجميع. اسم نبيله. يعطيكم صحه نبيله الزياره تاعك، مرحبا بك. صحيت. كمال ما يفتحش اليوم، كان قالوا يفتح اليوم، قال لك ما يفتحش اليوم. ربي يسهل عليهم. المهم ندير على روحي وأنا حرة، المهم مانيش نقطع في العباد ياك. الحمد لله. لا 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 لا، كما يقولوا المشاكل واش كنا نهضروا كاع الناس عندهم كيف كيف، الناس كاع حبوا يخرجوا، عياو من الميزيريا والمشاكل. هذه هي. صحيح اختي صبرينا، ربي يسهل عليهم. الناس تاع عندهم كاع المشاكل كيف كيف، كل واحد بواسمو. jamais نجي نجبد واحد ولا نسب واحد ولا نظلم واحد في حياتي، jamais ظلمت ولا تعاديت على الحق واحد. ما نشكرش روحي، mais نفتخر ونحيي نفسي. هيا تحية لك، تحية لصبرنا. Normalement واسمو كيما قلتي، الواحد يهدر يهدر حاجة يهدرها على روحه، ما يهدرش على حاجة تاع الناس، c'est tout. خدينا من جد العرب تاع الزمر. هي اختصاري رامي، ام رامي. صبرينا ربي يبارك ويزيد عليك ونعمة وتربية. الله يبارك. ايه normalement كاع الناس هكذا. هذه هي، هذه هذه. يعطيكم كاع الصحة، قعدتوا معايا. صبرينا تولم مازال سخانة دوكا ولا لا؟ لا صمد الحال نعم، نعم مازال يحمى، يحمى الحاذنة. دوك بالك راهي في الليل ça va، تقدروا ترقدوا، تنقص شوية السخانه هذيك. مالا اشد لنا. OK مالا ندير بركة. هيا راكي هنا اختي صبرينا، ربي يبارك ويزيد عليك والنعمة والتربية. واش نقول لكم، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلتوا عندي. تنمرت مرة في الأول. تحياتي لكم جميعا بدون نزهة مود، استثناء ليك واشتراك من أختك نزهة. مرحبا بك أختي نزهة، نزهة مود، عندك المفتاح. مرحبا بك، مع السلامة. هكذا مالا يعطيك الصحة على الزيارة نزهة، جيتي في الدقيقة الأخيرة. نخلي الآخرين بالك آيات راهي بالك تفتح اليوم. شكرا على وردات آية. نخليكم دوكا. صابرين يعطيك الصحة. أم رامي يعطيك الصحة تاني قعدتي معايا، يعطيك الصحة. واسمها الزيارة نبيلة، شكرا لك. شكرا للجميع اللي دخلوا عندي من البداية، وشكرا لكمال اللي زارني اليوم تاني، يعطيه الصحة. ثنمرت مرة في اللون وكندت اللام. نخلي واسمو الفتحة هادو واقيلا اليوم نخليهم. يعطيكم الصحة كاع همالة. نزهة مود، مرحبا آية، مرحبا بك. سمحي لي نزهة، راني déjà وصلت عندي زوج سوايع وانا فاتحة، راني ندخل للدار دوكا. نخليكم بخير وعلى خير مرة أخرى إن شاء الله. شكرا لك على الزيارة نزهة، مرة أخرى إن شاء الله. bye bye، يعطيكم صحة. صحيت آية، يعطيكم صحة، يعطيكم صحة. شكرا، يعطيكم صحة همالة. bye bye bye. واسمو زاد دخلوا زوج، معليش. هيا نخليكم همالة، غدوة إن شاء الله. ماشي غدوة، واسمو واسمو نهار الحد، voilà نهار الحد إن شاء الله. هاكي تعيطي نزهة. زوج سوايع راني حلة دوك، خلاص ندخلو للدار. راهي صحيح الساعة 10:30، 10:30 عندنا هنا. ندخل للدار نهار الحد إن شاء الله، نحل على 4 voilà. OK هيا بسلامة همالة. شكرا على القلوب آية، يعطيكم الصحة. bye bye. تنمرت مرة في كنت تنمرت، تنمرت. bye bye.